طيب وهلا شو بدنا نعمل؟ بدك تعطيه ال cellulaire وال SIM card. اعطيته. بكره بس غمار يسألك بتقولي له مثل ما اتفقنا، كنت بالمول عم تعملي shopping وانسرق cellulaire ك. سوزان أنا كتير خايفة من هاي القصة، الله يستر. كوني رايقة وقوية وقت حالك، انت ما بدك غمار يبقى معك كل العمر؟ أنا سوزان وعدتك وتبقي تذكريني.